هذه الجموع المباركة وفدت من أقاصي الأرض، ساقتها أشواق صادقة وتحدوها آمال عظيمة، ترجو عفواً يغسل الذنوب، ومغفرة تمحو الآثام، ورحمة تضمد القلوب. جاءت مثقلة بأعبائها، تحمل في صدورها ما أثقلها من ذنوب وهموم، متوجهة إلى رب عظيم بقلب موقن بكرمه، تعلم أنه لا يرد من قصده ولا يخيب من رجاه. جاءت وقد خلفت وراءها ضجيج الدنيا وزخرفها، لتقف في ساحات الطهر، والرجاء إذا صدق حمل صاحبه إلى مواطن العفو. رحلة الحج لا تقاس بالخطوات ولا بعدد المناسك، بل بما يقع في القلوب من تقوى. فطوبى لمن صدق في مجيئه، وأخلص في دعائه، وأحسن وقوفه بين يدي ربه، وجعل من هذا الموقف بداية عهد جديد تطوى فيه صفحات الذنب. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. رواه البخاري ومسلم.